هذه ميرة ما بعدها زين. حصريا على استوديوهات وردة الخزاعي. هاتف 057 759 2506. هذه منيرة الزين ما بعدها زين، بزينها وصفها اليوسفية، حيو الأميرة بنت روس السلاطين، اللي قبلت رش الورود الشدية. هذه منيرة لعيونها صف صفين، واستقبلوها يا العذارى بتحية، واستقبلوها يا العذارى بتحية. قوموا العبوا قوموا العبوا يا المزايين، خلوا فرحها ليلة عالمية. أنا علي القف وأحلى التلاحين، وانتو العبوا المنيرة أجمل بنية. بالزين تفرق عن جميع المزايين، متسلطنة عرش البني دايمية، متسلطنة عرش البني دايمية. بنت الشيوخ وقدرهم فوق عالي، بنت العجي كاسب كل سجية. هذا الشيخ العجي سليل الميامين، حاز المراجل واليمين السخية. من لابة العجي الفخر والميامين، أهل الحماية والعلوم الندية، أهل الحماية والعلوم الندية. هذه أمها بنت الرجال العريبين، محسنة العامرية طيبها سجية. القافية يزهل انكتب باسمها يزين، متعالية حرة أصيلة ندية. واخوانها العزوة ليا وقتها يدين، حزامها ودروعها بكل هيا. وخواتها وهن زهور البساتين، بالزين وصف الحلا نرجسية، بالزين وصف الحلا نرجسية. هذه منيرة الزين ما بعدها زين، بزينها وصفها اليوسفية، حيو الأميرة بنت روس السلاطين، اللي قبلت رش الورود الشدية. هذه منيرة لعيونها صف صفين، واستقبلوها يا العذارى بتحية، واستقبلوها يا العذارى بتحية. قوموا العبوا قوموا العبوا يا المزايين، خلوا فرحها ليلة عالمية. أنا علي القف وأحلى التلاحين، وانتو العبوا المنيرة أجمل بنية. بالزين تفرق عن جميع المزايين، متسلطنة عرش البني دايمية، متسلطنة عرش البني دايمية. بنت الشيوخ وقدرهم فوق عالي، بنت العجي كاسب كل سجية. هذا الشيخ العجي سليل الميامين، حاز المراجل واليمين السخية. من لابة العجي الفخر والميامين، أهل الحماية والعلوم الندية، أهل الحماية والعلوم الندية. هذه أمها بنت الرجال العريبين، محسنة العامرية طيبها سجية. القافية يزهل انكتب باسمها يزين، متعالية حرة أصيلة ندية. واخوانها العزوة ليا وقتها يدين، حزامها ودروعها بكل هيا. وخواتها وهن زهور البساتين، بالزين وصف الحلا نرجسية، بالزين وصف الحلا نرجسية. حصريا على استوديوهات وردة الخزامة. هاتف 057 759 2506.